بينك انت. هيدا سؤالنا، وميني أنا؟ هيدا سؤالك. يا رب يا يسوع يا ابن مريم يلي قال عنك الملاك ابن العلي، ويلي امك ما عرفت الا تصمت قدامك، ويلي بالهيكل قلت ما بتعرفوا انه لازم كون ببيت بيي. مينك انت يلي قادر تقول عن الله انه بيك؟ ومينك انت يلي بتطيع مريم ويوسف بالناصرة؟ مينك انت يلي الكل عم يطرحوا حولك السؤال، وانت مدة 30 سنة بالكاد قلت هالجملة، ما بتعرفوا انه لازم كون ببيت بيي؟ مينك انت؟ مينك انت يلي سمعان الشيخ فرح لما شافك وعرف انه الوعد تحقق، وطلب من الرب يطلقه نحو الملكوت؟ مينك انت؟ ومن بعد 2000 سنة، بعد الجماعة اللي عرفتك وآمنت فيك وعم تعرفك وعم تتعرف عليك، بعدها بتقول انت ابن هالأرض وانت ابن السما، انت من هون ومن ترابات هالدنيا، وانت من فوق من عند الآب. انت سر اللقاء بين هون وهونيك، بين التراب والألوهة، بين الضعف والقوة، بين الموت والحياة، بين الحدا والمحدا، بين الشي والمشي. مينك انت؟ انت وحدك اللي قادر تكون كل شي، وفي شي أكتر من كل شي، في شي أكتر من كل شي، انت أكتر من كل شي. والله معكم.